كان يا ما كان منذ زمن طويل في إحدى الممالك، كان هناك شاب يعيش حياة صعبة. كان يخرج كل يوم للبحث عن عمل ليكسب بعض المال، ثم يعود إلى المنزل ليطبخ ويأكل وينام. ذات يوم، بعد البحث عن عمل دون أي نجاح، كان يسير إلى المنزل وهو يشعر بخيبة أمل، ثم سمع صوتا من الخلف يسأل: هل يمكنني العثور على أي عامل هنا؟ استدار ورأى رجلا عجوزا يقف هناك ومعه 3 أكياس ممتلئة. أجاب الشاب: نعم، يمكنني القيام بالعمل. قال الرجل العجوز: إنني بحاجة للذهاب إلى القرية المجاورة التي هي بعيدة قليلا عن هنا. أستطيع أن أحمل حقيبتين بنفسي، ولكن الحقيبة الثالثة ثقيلة جدا بالنسبة لي. هل يمكنك حمل هذه وسأعطيك 3 عملات ذهبية مقابلها؟ وافق الشاب والتقط حقيبة واحدة، وبمجرد أن فعل ذلك أدرك مدى ثقلها وقال: إن هذه الحقيبة تبدو ثقيلة جدا. همس الرجل العجوز في الرد: نعم، لأنها تحتوي على عملات برونزية. على الرغم من الحمل الثقيل، التقط الشاب الحقيبة وبدأ بالمشي مع الرجل العجوز. أثناء سيرهم، لاحظ الشاب أن الرجل العجوز كان يراقبه، مما دفع الشاب إلى الاعتقاد بأن الرجل العجوز ربما يعتقد أنه قد يهرب بالحقيبة. فقال الشاب للعجوز: لا أؤمن بخيانة الأمانة أو السرقة، ولن أخون ثقتك من أجل بعض العملات المعدنية. أنا مهتم فقط بكسب أجري بشكل عادل. أثناء المشي، تقدم الشاب على الفور في الماء لعبور النهر، لكن الرجل المسن ظل واقفا على ضفة النهر. قال الرجل العجوز: إنني كبير في السن، ولا أستطيع إدارة الأمر لحمل حقيبتين عبر هذا النهر. إذا حاولت فقد أغرق في النهر. هل يمكنك حمل حقيبة أخرى معك؟ لا تقلق بشأن الأجرة، سأعطيك 3 عملات ذهبية أخرى. فوافق الشاب. عندما ذهب لالتقاط حقيبة أخرى، تردد الرجل العجوز وقال: لكن عدني أنك لن تهرب بهذا. سأل الشاب: لماذا أهرب؟ أجاب الرجل العجوز: بمن يمكننا أن نثق هذه الأيام؟ توجد عملات فضية في هذه الحقيبة. أجاب الشاب: هل أبدو مثل لص أو شخص غير أمين؟ لا تقلق، أنا لست الشخص الذي يخون الأمانة، أعطني الحقيبة. التقط الشاب الحقيبة الثانية وعبر النهر. بعد المشي لفترة من الوقت، وصلوا إلى التل، وبدأ الشاب في تسلقه ببطء، لكن الرجل العجوز توقف عند سفح التل ورأى هذا. فصرخ الشاب: لماذا توقفت؟ فأجاب الرجل العجوز: أنا كبير في السن ولا أستطيع المشي بشكل صحيح، من الصعب تسلق هذا التل بهذه الحقيبة. أقال الشاب: حسناً، أعطني تلك الحقيبة سأحملها عنك. تردد الرجل العجوز وقال: ولكن هناك عملات ذهبية فيها، وإذا هربت بها فأنا رجل عجوز، أنا لا أستطيع حتى مطاردتك. رفع الشاب صوته قليلا وقال: لقد أخبرتك بالفعل أنني لست من هذا النوع من الأشخاص، فأنا أعمل كعامل لأنني أقدر الصدق. اعتدت أن أعمل محاسبا لمقرض أموال. لقد ضغط علي لخداع الناس عن طريق عمل حسابات كاذبة، لكنني رفضت واضطررت إلى ترك وظيفتي. كان الرجل العجوز لا يزال متشككا، لكنه أجاب: لا أعرف ما إذا كنت تقول الحقيقة أم لا. على أي حال تعال والتقط حقيبة العملات الذهبية هذه أيضا، وسوف أتبعك بالسرعة التي تناسبني. يمكنك المضي قدما، ثم انتظرني على الجانب الآخر. التقط الشاب الحقيبة واستمر في طريقه تاركا الرجل العجوز خلفه. وهو يمشي،
فكر إذا هرب بهذه الحقائب الثلاثة لن يتمكن الرجل العجوز من اللحاق به، وسيصبح ثرياً إلى الأبد. فظن أن هذا الرجل العجوز كبير جداً في السن، ماذا سيفعل بالكثير من المال؟ ولم يبق لديه الكثير من الحياة. ولكني أنا شاب، إذا كان لدي هذا المال سأكون ثرياً، ثم أستطيع أن أتزوج امرأة جميلة، وستكون حياتي أسهل مع المال. قرر الهروب بالحقائب الثلاث. بدأ يركض لاهثاً بثلاث حقائب. بعد أن ركض بالحقائب، أخيراً وصل إلى منزله وفتح الأكياس، لكنه صدم عندما رأى أنه لا يوجد عملات ذهبية أو فضية في الكيس، ولكنها تحتوي على أحجار صغيرة. تساءل: لماذا كذب عليه الرجل العجوز؟ ولماذا كان بحاجة إلى القيام بهذه الدراما؟ عندما فتح الحقيبة، لاحظ الشاب قطعة من الورق التقطها وبدأ يقرأ الرسالة الموجودة على الورقة. كانت كالتالي: أنا ملك هذه المملكة، ليس لدي أولاد وأنا كبرت، لذلك كنت أبحث عن شخص صادق ليكون خليفتي. لو لم تهرب كان من الممكن أن تكون أنت ذلك الشخص. لقد سحق الشاب الندم والندم طوال حياته. لقد كان صادقاً، ولم يكن لديه أي نية لخيانة الرجل العجوز. إذا تجاهل تلك الأفكار العابرة في ذهنه، كان من الممكن أن يكون خليفة الملك اليوم. ولكن للحظة واحدة من تلك الأفكار قادته إلى اتخاذ قرار. خان قيمه وأضاع فرصة لن يحصل عليها أبداً مرة أخرى. كما ترى في الحياة وفي حياتك، يظهر لنا بوضوح قوة الأفكار والتأثير العميق لأفكارنا على حياتنا، ويظهر لنا بوضوح كيف يمكن لأفكارنا أن تشكل مصيرنا. الشاب الذي كان شخصاً أميناً سمح للأفكار الضارة بالسيطرة على عقله وفعل شيئاً يتعارض مع مبادئه. خطرت في ذهنه فكرة أنه إذا هرب بكل الثروة فلن يتمكن الرجل العجوز من مطاردته. كان من الأفضل لو أوقف أفكاره، لكنه ظل يعتقد أن الهروب بالمال سيجعله ثرياً جداً، وستكون حياته مريحة للغاية، وسيتزوج امرأة جميلة ويعيش حياة سعيدة. وتطورت سلسلة الأفكار أكثر، وفي النهاية استولى الجشع على عقله مما دفعه إلى الهرب. مع كل الأكياس الثلاثة يوضح هذا مدى السرعة التي يمكن بها للفكر السلبي أن يغير حياتنا، وهو تذكير بمدى أهمية أن نكون دائماً على دراية بما نفكر فيه. تذكر دائماً إن أكبر عدو لنا لا يمكنه أن يؤذينا بقدر ما تضرنا الأفكار غير المحروسة. كل فعل يبدأ بفكرة، وتتحول أفكارنا إلى كلمات، وتتحول كلماتنا إلى أفعال، وتصبح أفعالنا عادات، وتقرر عاداتنا مصيرنا. لذلك لتجنب الوقوع في التفكير السلبي من المهم التحقق من أفكارنا والتفكير بشكل إيجابي. من خلال مراقبة أفكارنا والسعي إلى التفكير بشكل إيجابي يمكننا توجيه حياتنا في اتجاه أفضل. عندما نراقب أفكارنا يمكننا التحكم في عقولنا وتجنب اتخاذ القرارات التي قد نندم عليها لاحقاً حتى نمضي في رحلة الحياة المعقدة. من المهم أن ندير أفكارنا بعناية. أفكارنا مثل البذور التي يمكن أن تنمو لتشكل مصيرنا من خلال رعايتها بحكمة يمكننا ضمان مستقبل مشرق مليء بالسلام والسعادة.